كيما بديت ما تبدلتش، ديما نتطور أكثر من اللي نتصور، نجري ونكور وندور، كلامي بنين ما يستحقش سكر محور، على قريب باش نتحول. برشا views يعني برشا فلوس، يعني برشا ناس باش تقدر وتحب تسمع بابا خويا كيف يعبر. الفرحة تكمل كي نسمع أمي تزغرت، كي نشوفها في مكة عادي بعدها نتوكل ونشهد. مخو ماستير من الدنيا مش في القراية فالح، كبرت في الغرام يعني ما تنجمنيش يا ولد اليوم يا ولد البارح، ما تنجمش تعمل عليا دراسة. أنا عبد أبا بمخ كبش، أنا كبش أبا بمخ عبد، الكل كيف كيف، المهم الكيف يبقى موجود، شتاء ولا سيف، سمين ولا ذريف، سوفة رعواني ولا سوفة كبش نظيف. الكلنا اتفرجنا من فيلم السياب، ربيع خريف شتاء وصيف، وشفنا العجب وشفنا الكلب كيف يحب، ما ينجم يوقفوا حتى بطل حتى لو كان مصنوع من حطب. ثم مسيابات عبارة ذهب، وفما مسيابات من البهتة تقعد باهت وسارح وتقول شمجيب هذا لهذا اللي شكل الطرح مهبول. فما مباراة خارج القواعد ما كنتش تخيلها لكن لك باش تجي لبعضها. فما résultat متاع combat انت في حد ذاتك ما كنتش تصدقها. رينا كباش كبش سمين بصحته قابل كبش ذريف، كبش ثلثي شلفي قابل فرناني حر، كبش قرنه قصيرة قابل كبش قرنه طويلة، كبش قروم قابل كبش مازال سنيها حليب تللش. اما رعواني يقابل مربوط، هذه حاجة ما تصدرها حتى حيوط. رعواني يقابل مربوط، هذه قصة اتحفرت على حيوط متاع البيوت متاع المخازن اللي في باب الفلة، مصدرين مصدين بلا غرام معبرين. فهالقصة عندك ما تتصنت، خلي commentaire و j'aime و abonner و partage، على قريب باش نلمكم ونمشيو في voyage. قالك رعواني قابل مربوط والمسيابة وفات بالموت، المغرمة تعيط بعلى صوت اللهم صلي عني بيه يا ولدي القلب كي يحضر ينعم بوه كل شيء. بابا كمال الله يرحمه كان يقول يا ماما حل يديك تو ربي يعطيك. ما نرجعش بكم برشا حد 2015 وقت اللي الغرام ماشي ثنية ال sondage، مازلنا شيخين مازلنا متمتعين ومازلنا في الغرام هذايا عاشقانين وولهانين وصارفين، وباش نبقوا ديما فيه زاهين. واكثر من هذا ان شاء الله نخرجوا منه فرحانين. مغروم عنده كبش مربوط عامل عامين وشهرين رباط، كبش ازدوسية الثانية نصلي عني بمحمد، قرنه كامل زيادته تسكرت، الفولة تقسمت، التخنفيرة منورة، الصوفة مززية، الشلواطة تتكركر. أكثر من نكة ما نتصورش، ريحة الصنان فاوحة، الكبش مسكن رباطه على فمه، الكبش قريب ينطق، كبش يحكي على روحه بأتم معنى الكلمة. أعمل لك مولاي حلايف وقال سلام على الرجال، أذايا الكبيش رادسة وموديل، مانيش شاريه بورشة أموال، أما راو كبش عركو يبقى في البال، طالب بيه الرجال اللي عنده ردعه في العمر وفي الرباط وفي الصحة، الله يربح اللي عنده ردعوه في العمر وفي الرباط. وفي الصحة. الله يربح. من بين اللي تفرجوا في ال live مغروم مازال جديد، ما عندوش حتى شهرين في الغرام، وظهر لي تغرم في العيد. شاري رعواني مازال فرحان بيه، اصلا مازال ما ززهوش، صوفة الجبل مازالت فيه، اول ززة ما مشيتش فيه. تلفت وقال نتفرج اليوم يا مغروم. اكل مغروم كي قرا ال commentaire ما فهمش، قال بالك واحد من اصحابي وما يعرفش. دخلنا لل privé، قال له خويا الغالي انا توا طلبت مغرمة تونس وما خرج لي حتى كبش وما خرج لي حتى مغروم، انت شكون اللي ناديت وما خفتش؟ قال له انا عندي رعواني مازال لا عنده رباط، لا عنده عمر، لا عنده الصحة، لا عنده حتى شيء، حبيت نتفرج، حبيت نشيخ. قال له راو كبشي عنده عامين رباط. قال له وين المشكل؟ قال له راو كبشي صح على كبشك. قال له وين المشكل؟ قال له راو كبشي قرومة على كبشك. قال له وين المشكل؟ قال له يا حبيبي راو في الغرام فما أصول وطقوس الغرام تقول ما تظلمش الهايشة باش على قدرك ما تبولش، وانتي خليك رزين وفهيم، ومادامنا في ال privé خلينا على بعضنا الساطرين وحامدين. انتي برا على روحك خير ما نقتلك كالرعواني. اربطه، اعمل له صحته، اعمل له رباطه، واصبر عليه وزيد ربيه، بعد اخرج بيه في مسيابة مع كبش مترادع انت وياه. اكل مغروم ما حملهاش، قال له يا اخي تحقر فيا ولا كيفاش؟ كبشي عنده شربات، ما عندوش صحة، ما عندوش عمر، وبرا ما عندوش قرن، كبشي عنده قلب يزيح. قال له مالا ليلة نتفرجوا وعضالينا يمين. بعدها بسويعتين تهبط فيش تقول مرحبا بمغرمة تونس الكل في بطحة الرقبي المسيابة 6 متاع العشي، بين كبش عنده عامين وشهرين رباط، وبين رعواني مازال ما سكرش الشهرين. ناس اتصدمت، ناس ما فهمتش، ناس في بالها تفذليكة الها ها ها اكثر من ال j'adore وال j'aime وال commentaire. لكن كلام الغرام ماني قلتلك يبقى محفور في البال، وكلام الرجال سيف عالرقابي، مهما تعلى مهما تهبط كلمة الراجل تبقى حتى لو 100 سنة لقدام. وذاك اللي صار 6 متاع العشية المغرمة مش موجودين برشا، لكن المغروم اللي عنده كبش وعنده عامين وشهرين رباط في البطحة يستنى، في باله جاه فيم على قد فمه. وكل مغروم جديد اللي عنده رعواني ما عندوش رباط كيف كيف في البطحة جا باش يتفرج، في باله الكباش تعارك كيف كيف، وما يعرفش اللي الرباط والعمر والصحة تحكم في الأطراح. تاتيما الغول ما عنده في روحه ما يقول، يرحم سيد الرجال حتى الراس في الراس. بسم الله ما شاء الله عملوا 15 وزادوا عملوا 15، 30 دماغ. اكل كبش المربوط والجروم يعرف كيفاش يعارك، يخرج قبل الرعواني ويقص عليه في الخرجة وما يخرج في دماغ كامل ويهز بيه. لكن الرعواني عارك في عرك العاونة، يبعد لبعيد وساعات يوقف يقعد يتفرج، وساعات يستنى المربوط يجي يضربه على بلاصته، وساعات يخرج هو قبل المربوط لكن المربوط يهز بيه ويجيبه على وجهه. عركة بين الطموح والخبرة، عركة بين القلب والذكاء، مسيابة تقابلت بين ال expérience. عامين وشهرين تعلم فيها كبش عرك سنين، فيس رعواني مازال ما عندوش شهرين رباط. تحبوا تعرفوا شكون ربح وبقداش ربح؟ وشنية اللي صار بالضبط. Abonnez-vous، خلي commentaire، partie 2، partie 2، partie 2، commentaire، partie 2، partie.